السلام عليكم الأحباب، مرانيش قاع مليح، لحقنا مسكين. شوف هذا الفيديو. مخلوعين مشوكيين. شوفكم كي نمشي برا هكا، des fois je vois des filles passer، نكون نشوف هكا في طوموبيلتي، نشوف كيفاش تشوفوا فيهم شغل طرف اللحم. والله العظيم des fois هكا نشوف هنا ريوق ريوق ريوق. Pourtant طفله لابسه normalement، elle a un petit jean، un petit haut très joli، ولا غير وحده غير كيما كنت مع اميره. D'ailleurs كنا في العاشور، جات الطفلة وقعدت parce que طوموبيل تاع اميره fumée. كنت نشوف والله العظيم كبير صغير كاع هكا، كاع مخلوعين مكبوتين، ما عندكمش والو. تشوفوا طرف هكا، تشوفوا un bras، pourtant on a les mêmes bras، برك انا c'est plus doux، حنا c'est pas la même chose، c'est tout. كيف كيف، بصح لا، vous avez la dalle، vous avez la dalle. هكا ما تشوفوا في الناس هكا، تشوفوا le vice في عينيكم نشوفوه. شوفي يا كيسموك، انا ما كنتش رايح نهضر عليك، ميتي كنتي كبير وصغير، صافي هنا حقتيني حاجة واحدة، أنا ما سمعش بك وكون شفتك. أني مجهجه، سمحولي يا خوتي، دي كلا شما جيتو تشوفوا فيا. سبحان الله، كيلو ما كاين في وجهك، دايرة لك حل حتى وذنيها فرعون قاعدة حيت، جامي شافوا فرعون قدامهم بين يخلو زوج صوالح كي تمسحهم يخرج لك الجن، مصباح سحري، وكي تنحيتي مكياج يفي وجهك بينه، مشيتي يحلبوك ويتبعوك، تعجبي كاع الناس كيف كيف، صبحتي مشي كيف كيف، ما تجمليش قلت كبار وصغار، شد في روحك تي يحلبوك، ضروك وليتي طحي برجال. ايه قلتك ما تخافش، ما كلب كي كلب خاف ما كاضي كي يتحلب. Est-ce que vous pensez que نتوما كي راح تلبسوا الحجاب ولا الجلباب ولا vous êtes à l'abri؟ Non. ما كاش، il ne différencie pas هاد العباد، هاد الحيوانات. عاود عاود يا زمومية، يدي حجاب وجيب حيوانات، شوفي يا زوبي حجاب كبير عليك، هذو بنات رجال حجاب بالسترة وصار يا رسول، وحنا عندنا غيرة لسانة، فهمتيا؟ يا باش كون ميرش لماتو هو حلو، Parce que الموت تعطيه راحة كما قالت ريبيكا صباح كنت في les stories تاعها. يا الدنيا ريبيكا ولا يعطوا بها امثلة. صح كيما جمعت ريبيكا يا خوتي، ريبيكا هذه فيروس في الجد كاع شي جات، يا حبة طماطيش خاسرة تخسر كاع صدوق. هي اللي نديسيديو شكون يروح الجنة وشكون اللي ما يروحش. حنا les Algériens عندنا هاد le pouvoir الله يبارك، اللي نقدر نقول لك est-ce que انت تدخل النار ولا تدخل الجنة. ما تقوليش حنا يا بنتي، ما تمثلنيش انا، تراكي دايرة صالي في عقد تقولي حنا، غير بعد همك. وتشوفوا طرف هكا، تشوفوا un bras، pourtant on a les mêmes bras، برك انا c'est plus doux، حنا c'est pas la même chose، c'est tout. هي ماشي كيما نتوما، هي باربي اماكم. نتمنى يكون تتعذبوا. لو كان نلقاكم نعذبكم، نحرقكم، نحطكم في وسط la place publique، نحرقكم، نرجمكم، ندير. بصح لا، بصح لا. قلت لكم فلوس ديال الحياة. المهم هذه طفلة قا ماشي normal، باينة ساكنة مكاش الجن، مسيحية. ادوها قولها اجروا عليها. طفلة كلفها بسمك علينا. ما تنساوش خاطي ديروا j'aime و abonner، وما تنساوش partager. نبغيكم من متعلقكم. وهذه طفلة نقول عليها شوية، اجروا بها. bye bye، نبغيكم.